और अपनी परसोस आवाज में सामीन के सामने तलावत कुरान मजीद पेश फरमाए। मेरी मुराद हाफिज मोहम्मद उस्मान। عسى أن يبعثك ربك مكانا محمودا وقل رب ادخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا وقل جاء الحق وضعف الباطل إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض بجانبه وإذا